المهم اليوم غنكملو لا سويت ديال ليكزارسيس. غادي نمشيو نحسبو ديبونس دانفيستيسمون قبل ما نحسبو الدغا ونحسبو لي بي و لافال والتير. غادي نمشيو نحسبو ديبونس دانفيستيسمون شنو فيه البي اف ار بلس لو بري دو بري داشا دو ماتريال و لي موبيليزاسيون. دونك هذا البي اف ار ديجا كنا حسبناه. الا كنتو ترجعوا ليكزارسيس الاخر غادي الفيديو الاخر غتلقاو فيه البي اف ار كيفاش درنا حسبناه. والبري داشا دونك البري داشا شنو فيه 900,000 و 600,000 وفيه 100,000 ديال الانستالاسيون دو ماتيريال. وبالنسبه لهاد لي مونطون هادو خاصهم يكونوا اور تاكس، ما يكونوش تي تي سي. ديبونس دانفيستيسمون تكون اور تاكس. دونك غتكون عندنا 900,000 بلس 600,000 بلس 100,000. حسبوا هادو 9 15 16 بلس بي اف ار. dépenses d'investissement وهذا دونك الى عطونا في ليكزارسيس درا. دونك الى عطونا درا ديال لي دو ريكوبيراسيون خاصنا ضروري نديرو كاش فلو كوميلي. كاش فلو كوميلي شنو تيكون فيه؟ غنشدو داك الكاش فلو اللي خرج لينا ماشي الاكطويال اللي خرج لينا، غنشدو نحطوه هنا. هادي شنو غنزيدو عليه؟ نبقاو غاديين غادا نزيدو عليه اللي حداه ونبقاو غاديين بهاد الطريقه هادي. نبقاو غاديين بهاد لا ميثود. نشدو هذا حيت الاكطويال، هذا الاكطويال، هذا الكوميل. دابا دونك الكوميل ما غاداش نحتاجو فيه الاكطويال، غنحتاجو هذا نحطوه هنايا وغادا نزيدو عليه هذا يعطينا هذا. نشدو هذا نزيدو هذا يعطينا هذا. المهم هذا هو الكوميلي. دونك هذا غنحتاجوه في الدار. بالنسبه غادا نمشيو دونك فينا نبغيو نحسبو الدغا. غادا نشوفو ديبونس دانفيستيسمون. غادا نشوفو بالنسبه للكاش فلو كوميلي فينا هو اللي قريب ليهم باش نعرفو الى انتر كيل اني و اني كاين ممكن يكون ديلي دو ريكوبيراسيون. دونك هو الديلي زعما الوقيته اللي نقدروا نردو فيها الفلوس ديالنا اللي كنا ديجا خسرنا في الانفستيسمون. دونك بالنسبه ديبونس انفستيسمون هو هذا. دونك اللي جانا قريب ليه هو في الدوزيام اني، غيكون بين دوزيام اني و تروازيام اني، حيت خرج لينا 116 خرج لينا 1695,054.05 قريب لهذا. دونك غيكون بين هاد لاني وهاد لاني. غادا نشدو هاد بالنسبه للديبونس دانفيستيسمون غنحطوه هنا. نشوف معكم لا ميثود. وهنا غنحطو لاني اللي من ورا يعني تروازيام اني، وهنا غادا ندير دوزيام اني، يعني جا محصور بين هاد السنوات. واحد القصه. دونك
نحطو جوج. هنا الاكس يعني لهنا معرفناهاش. deuxième année هنا troisième année. Pour calculer DRA, on doit appliquer l'interprétation linéaire. مهم غادي ناخدو هاد لاني ونقصو منها هاد لاني، نشدو هادي ونقصو منها هادي، وغنشدو هاد لاني وغنقصو منها هادي. ونقصو منها هادي. نقصو شويه من هادي. هادي اكس موان دوزيام، وناخدو 3 موان 2. هادي قاعده كتبقى عندنا ديبونس دانفيستيسمون، غادي نقصو منو لاني اللي قل منو، وغادا نديرو شي ساوي، غادا نشدو هاد لاني اللي كانت من ورا ونعاودو نقصو منها لاني اللي قبل منه. نمشيو نحسبو هادو. نفس لا ميثود باش نحسب بها هادو. ثلاثة ناقص جوج هي واحد، بلا ما نعاودو نكتبوها. غتبقى لينا هاد العدد هذا اللي كان عندنا. كما كتعرفوا القسمه كتحول ضرب الواحد، سي با لا بين نعاودو نكتبوه. اكس كنظن كيبان. المهم باش ما نطولش الفيديو، اللي بغى الاخرين يكتبوهم لي في كومونتير ونعاود نديرهم فيديو بوحدهم، ندير طغا وندير لا باردون ندير لا فان ولي بي، حيت الفيديو ما تيبغيش يتيليشارجا ليا دغيا. دونك هاد العدد تا غادي نضربوه في 2.
شتو هذا نحولو الطرف الثاني غادي يولي زائد، نخرج لنا هذا العدد هذا. دونك ضربة ترجع قسمة، نقسمو على هذا العدد. كتساوي 13. المهم ديلي دو ريكوبيراسيون غادي يكون هو 13 اون اي هاد 0.4 0.4 غادي نضربوها في 12 باش تعطينا لي موا. دونك هي même pas moitié de mois et 15 jours. دونك هذا هو الديلي دي ريكوبيراسيون. نتمنى انه يكون مفهوم، يعني بسطت لكم واحد الطريقه سهله. عجبكم الفيديو نكمل اللي بقى. الله يعاونكم.